حد فيكم يفتكر محمد عادل؟ محمد عادل بتاع كشري التحرير، فاكرينه؟ اللي هو اليوتيوبر كبير دلوقتي، اللي بياخدوه دلوقتي في المسلسلات والافلام واتعمل منه بطل. وراحوا قافلين محل كشري التحرير مده عقابا ان هو العامل اللي كان في المحل طرده بره. قال لك ده بتاع الزباله وبتاع، ما ينفعش يخش المحل. ما ينفعش يخش المحل. اقول لحضرتك ليه؟ اي حد داخل ياكل محتاج يقعد في مكان كويس. لكن انت سيادتك اصلا مهمل في نفسك، ومهمل في الزي اللي انت لابسه اللي هو بتاع النظافه. تمام. كله وساخه وكله دبان وكله بتاع، وداخل محل. ما ينفعش. انا واحد من الناس كنت مسافر بره، وشفت اللبس بتاع الزبالين نظيف، ولابسين لمؤاخذه كواندي في ايديهم وشغالين شغل كويس. هنا الزبال مهمل في نفسه، مهمل في نفسه، مهمل في البدله اللي لابسها، مهمل في ايديه، مهمل في جزمته، مهمل في حياته كلها. وتيجي تكلمه يقول لك اصل انا بعمل ايه، انا شغال في النظافه. ما فيش مشاكل يا باشا، اشتغل في النظافه وهيئ نفسك. ربنا خلق لنا الميه ببلاش. اي جامع في الدنيا فيه دوره ميه، خش يا باشا اغسل ايدك. خش اغسل ايدك، اظبط جزمتك، البس البدله بتاعتك حلو، خش. لما اتعمل فيه كده الدنيا قامت ما عادتش عليه، وقفلوا المحل وعملوا وسووا وتعاطفوا معاه، وجه الفنان احمد العوضي عزموا على اكلة سمك، وفي الاخر طلع يوتيوبر. واخد بال حضرتك؟ وتيجي تتكلم دلوقتي يقول لك اصل جبر خواطر. جبر خواطر ايه؟ انهو جبر خواطر؟ انهو جبر خواطر؟ يا جماعه قبل ما تعملوا حاجه فكروا، فكروا واتكلموا. يعني ده اذى في المحل وفي العمال اللي شغاله في المحل، وطلع دلوقتي بقى نجم كبير. وبعد ما طلع نجم كبير وطلع يوتيوبر وخدوه في الافلام والمسلسلات، الناس دلوقتي قلبت عليه. الله، ده بقى نجم، ده بقى يوتيوبر، بقى يطلع مش عارف في ايه. لا يا عم، ده انت معاك فلوس، لا ده انت جبت شقه، لا ده انت جبت عربيه. ما انتوا في الاول كنتوا متعاطفين معاه. واخد بالك؟ وازاي ان يتعامل كده ومش عارف ايه وبتاع. نفس الشخص اللي ظهر في عزا شيرين سيف النصر مع احمد عبد العزيز، وهو خارج من العزا 50 شاب ماشيين وراه عاوزين يتصوروا. الراجل شخط شخطه يعني على اساس ان هم يبعدوا عنه. اتقلبت الدنيا على احمد عبد العزيز ان هو كسر بخاطر الراجل. وصل ده جبر خواطر. جبر خواطر ايه؟ وانا اقف اتزوق، اقف اتصور؟ هو انا خارج منين؟ هو انا خارج من فرح؟ انا خارج من عزا. يعني انا دماغي فيها وش. وانهي صوره هتعمل ايه بالصوره؟ يعني انت عاوز تتصور هتعمل؟ ما انت طالع في الفيديو. يعني انت كده كده اصلا طالع في الفيديو، يبقى لازمتها ايه الصوره؟ اعملها يا باشا سكرين شوت من على الفيديو وخد الصوره. لكن الدنيا مقلوبة على حاجة هايفة، والناس ما بتفكرش. الناس بتدب دب دب على ايه؟ يا جماعة فوقوا، فوقوا. السلام عليكم.